وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. لا اله الا الله. عليك يا سيدنا. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد عليك سيدنا. صلي على رسول الله. عليك وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد عليك يا سيدنا. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم من
مصطفى. نعم يا مولانا. نعم يا قرآن. عليك يا سيدنا. عليك. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. عليك. الله أكبر. صلي على رسول الله. عليك. نعم يا سيدنا. عليك يا عم شتان. عليك يا عم. عليك يا مولانا. طلعوا جنبك. وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مش سيد. تنزيل الكتاب من الله وقيل الحمد لله رب العالمين. سيدنا. عليك. عليك يا عم الشيخ سيد. ايوه يا عم الشيخ سيد. عليك. صلى على رسول الله. نعم يا مولانا. عليك. صلى الله عليه وسلم. شديد العقاب
عليك يا سيدنا. عليك. الله أكبر.